في بعض الصبايا بيطولوا الخطبة اعتقادا منها أنه هي قادرة أن تغير طباعه التي لا تحبها فيه. بعض الأشخاص هم أشخاص سامين، وإطعام الأفعى المسمومة العسل لن يغير من طبيعتها السامة. في ناس لو أعطيتيهم أطنان من الحب ومن الود هذا لن يغير في طبيعتهم المسمومة. لا تفكري بأنه إذا أنت زدتي كمية العطاء الشخص اللي قدامك رح يصير منيح، هو رح يلدغك في أي وقت من الأوقات لأن هذا طبعه. فإعطاء هذا الكم الهائل من الحب لن يكون كفيلا بأنه اللي أمامك رح يصون الود. هناك طباع بالأشخاص ما بدي أقول لك مولودين معها، ولكن هي متجذرة متعمقة ومتأصلة، مش أنت اللي رح تقدر تغيريها. لو كان أمه فيها بتع كان هي اللي غيرتها. طبعا. لا تعتقدي بأنك تستطيعين أن تغير الكوكب. حية حية ضل أعطيها عسل بتغير السم اللي جواتها.